السلام عليكم. هنعمل النهاردة البط المشوي في الفرن من غير ولا نقطة مية. هيطلع معاكي تحفة ولونه خطير ومستوي والعظم بتاعه سايب كده من اللحم ودايب خالص. تمام. ومش هتلاقي فيه بقى اي ريحة زفارة ولا اي حاجة من الكلام ده. بعد ما هتشوفي الطريقة دي هتبطلي تسلقي البط وتحمريه، وخلاص هننسى الحاجات دي خالص، وهنشوي بعد كده البط في الفرن وهتدوقيه بأحلى طعم في الدنيا. شوفي ازاي اللحم بتاعه جوسي كده وجميل ومستوي. شوفي لونه تحفة جدا. جربوا بقى سر التتبيلة الخطيرة اللي انا هعملها لكم دي، مش هتعملوا بعد كده البط غير بالطريقة التحفة دي. تمام. ومش هياخد منك اي وقت. يلا بقى نبدأ في التتبيلة على طول. معانا بطة كده، علشان نضيع ريحة الزفارة اللي فيها هننقعها الأول في مية وملح وخل. تمام. ونسيبها منقوعة في المية والملح والخل حوالي نص ساعة. بعد كده هنطلعها نشطفها كويس، ونبدأ بقى في التتبيلة. هنحضر الكبة كده ونحط في الكبة حوالي بصلاية كبيرة أو بصلتين صغيرين، وطماطماية كمان متوسطة كده، وجزراية. تمام. وهناخد كمان معانا معلقة من الصلصة. تمام كده. هناخد بقى شوية حوالي معلقة صغيرة كده من جوز الطيب والكوبيبة الصيني، بتخلي الطعم في حتة تانية خالص. ومعانا كمان فلفل اسمر وكاري وبابريكا. تمام. وطبعا ما ننساش الملح. وبحط كمان توم باودر وبصل باودر بيعزز الطعم مع البصلة اللي حطيناها. تمام. هنحط كمان معلقة او معلقتين صغيرين من بشر البرتقال اللي احنا كنا مخزنينه في الفريزر. عايز تحطيه طازة مفيش مشكلة. تمام كده. ما بكترش اكتر من معلقتين، لان يعني في ناس ما بتحبش طعم البرتقال قوي في البط يعني. فهو معلقتين بشر برتقال صغيرين تمام قوي. هنضرب بقى ده كله كده في الكبة. انا مناش عايزة الخلطة تكون سايلة قوي، يعني مش عايزاها مية. تمام. فاما ضربتهاش جامد يعني خليتها يدوب كده مجروشة كده. تمام. بعد كده هبدأ احط حوالي معلقة كبيرة من الخل، ومعلقة كبيرة من الزيت، وكمان معلقة كبيرة من الصويا صوص. تمام كده. هنقلب بقى ده كله كده في بعضه، وهنعمل بقى مساج حلو كده للبطة من جوه ومن بره، وندعكها كده كويس جامد قوي. وياريت الخطوة دي بتكون قبلها بليلة وتبات فيها. مستعجلة او يعني وراكي حاجة، ممكن تخليها مثلا ساعة على الأقل، يعني تاخد كده من التتبيلة بتاعتها. اعملي لها بقى مساج جامد كده من فوق ومن تحت، ودخلي فيها من جوه كده من تحت الجلد. تمام. ومن جوه البطة كده من الصدر من جوه، و في عند الوراك كمان من جوه كده. تمام. نخلي كده الخلطة تخش في كل مكان فيها. تمام كده. بعد كده هجيب اي صينية عندك، المهم ان هي تكفي البطة اللي موجودة بتاعتك. وجبت كيس حراري اللي هو بتاع الشوي ده. بتختاري بقى انت الحجم المناسب على حسب الحجم البطة بتاعتك يعني. تمام. لان فيها اكياس صغيرة وفيها اكياس كبيرة. بقية الخلطة اللي اتبقت انا حطيتها جوه البطة، يعني حطيت البطة في الكيس، وحطيت بقية الخلطة اللي هي بتاعتي جوه البطة من جوه. تمام. ادعكها كده كويس من جوه ومن فوق ومن تحت. واي خلطة تتبقى عندك هنحطها جوه البطة. تمام. هنلم بقى الكيس معانا كويس كده. هو المفروض بيجي معاه قفل كده يا جماعة، فانا بصراحة ما لقيتش القفل ده. عبارة عن سلك كده بيتلف حوالين حرف الكيس من فوق. فانا بصراحة ما لقيتش السلك ده عندي، فطبعا مش هيوقفنا يعني، فانا ربطته كده. تمام. بس طبعا بنربطه ربطة حلوة كده جامدة يعني.
بعد كده هنبدأ نعمل بقى فتحات بالسكينة كده في الكيس، علشان تعمل تهوية كده شوية جوه الكيس. حاجة بسيطة قوي يعني. تمام. يدوب فتحتين صغيرين خالص كده هنعملهم في الكيس وبس. تمام كده. هندخله بقى في الفرن. انا بحطه على الصاجة بتاعة الفرن اللي تحت خالص، مش على الشبكة، وبشغل الفرن من تحت بس. لو الفرن بتاعك حامي هيحمرهولك من فوق، مش حامي هتضطري ان انت بعد ما يستوي تشغلي الشواية عليه شوية علشان يتحمر من فوق. تمام. طلع هو من الفرن يا دوب. انا فاتحه الكيس قدامكم، ما كنتش لسه فتحته. هي البطايه كانت صغيره فما خدتش في الفرن وقت كبير، خدت مني حوالي ساعتين في الفرن. آم، وده كان شكلها بعد ما طلعت. انا بقطع الورك قدامكم اهو، يعني بيتقطع بكل سهوله، هو كان مستوي جدا. وهوريكم كمان. شوفوا ازاي لونه كان تحفه تحفه جدا يعني. واللحم بتاعه كان دايب خالص، انا بس ما كنتش قادره امسكه لانه كان سخن جدا يعني. تمام. ممكن بقى من ال الخلطة اللي نزلت منه في الكيسة دي تاخدي منها وتدهنيه كده علشان يلمع ويبقى شكله حلو. شوفي بقى لونه جميل ومستوي خالص. بجد كان تحفة جدا جدا يعني. اتمنى ان انتوا تجربوه كده بنفس الطريقة، وما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة.